سلام سلام كراتن فتواتن ناشانالي بيتسب هم يوعلكم دقع عبيت واي دحنا ديكم أنا سلامية نسخات من دما سلام كتكونوا النات منكم لو معتي أبكة موكحينا نركب زحات حواتي 104 كاري أبكة موكحة أمس الناس وركمني حساهم تقبيلة حيزولكم دواخل اللهم مالتيو كم تقول لك جزء الأولى دما الشانالي حدث تصونهم شير لايك سبسكرايب مقبل بيتسوونه بيتسوي يسخونهم دما لايك شير ناقولكم كتأتيو بتحت النحات حواتي معري لايك من ما يتخفلي لايك قورلي لأي متابعتي تسخونني ياو نخد لا قدينا وتحساهم تقبيله كل جزء لمسألهم له أو عد قراتيهن عداق حمص يهن عم قليهن أقويها يهن كله حواريتا سلازلني لا وقتهم قطبيله كان سألهم يوم مالتيو سلازي ياو نخد لا قدينا أزي أبي مسلكم زبوت هذي عف جارمنتيو جارمنت بالعلي دمت عم نعرقه بزلوا يلتفرطوا وقعت فرطوا وهم زبوت هذه ياو رأيوا زبوت هذه يا 104 كارية حامد يملأتي من سنة اللوا زبوت هذه خا كندي خملوا ولا حبريتا أمس الناس رزولهم لي 104 كاريو 104 كار دم عف جارمنت خوينو ها هندي ولا واقع اسكو حال نتويش هم متى ولا مالتي بتعمي بوتعرفوا يسنيو حق من نجار جارمنت تفرطوا وهم نايس راح بوتا يوسف تشال حزيو كاول نعرف كنا من يوم لحظة قالوا قال أي نقدر ما بلعلي أدعم نارجع ولا إنجليز نايس راح بوتالس يومش يصريحهم بتشاق عمي هالهم بي صريحهم مس أنت تقول لهم مالتي ينا زمن درو رأيوا زمن درو رأيوا مالتيو عابزي حاد نتبي شو منت مالتيو حاد نتبي شو منت كل نجر لما لقيو ندحري لهم نخوينهم حواتي معري يكرت ما ساعة حزات النقانياسي قراري بزح أنتني يخون خوي إن زو حاد نتبي شو منتسي أنتي لما لقيو ندحرتوا لخوينهم كل لما لقيو ما عندي ساعة ووس أرجعي سأرار قالوا እንደገና ደግሞ على الكارت على حزيو أبركونهم خوينهم أنا اتحبريتا أزئي لمسألهم أسخاتهم جي عند حركة جزء خوينهم أتوبوتا بيتشا بيتسهم حيزهم والكاديو تنشاليو حمئيو لحوارو لحاجاي لخرمتس يتعم دزبوتا زبل نعرفهم يالتفنن مغنياتو أسنعرفهم يزولنا سلازي أتنا كارتا لبل أتنا مهندس لبل جين أنا صير سلا لمسألهم منهم ترتر يوركم يزي أسخاتهم خوينهم عبيرهم بعالهم خوينهم سمهم لا بعالهم مسحوي بقى قرشهم أركوهم سي سوم فصل بعضهم مزاري بقى إزي أخايا لاي سبنا أقول مع أصل تدك اسمعلتي مهناتو نبار الحستة تقولوا مع زيل صرحه مهندس لي أتيه مجيء موز إلي فلت كلا أي نجار بزح نجار له ناي نبار الحستة بروسس له ناي بروسس لين أنت مهندس لي أتيه كتصرحه دس أيب لكاي ناي مهندس أرجعت حامزي لحزاجين بتلي أكتر ما عامل كيحة عامل لما قاله كل نجار لما الأسلاز هنا كتجوزون قرش إلو السنين بيك تجوزون بتعمل إيه دسلبل سلازي كنت تروي لهم زبوت هذه خا عم نتاي مسيلكم عم ننافس شاقينو أسبيتال بحيقوا لهم مالتيو يا بس زي أسبيتال قاعي رأينا لي جيل أزي أسبيتال لحازيو حكمنا مالتيو زي دما أو إني حنت بوت على حازتون كابد دماريان نشتن وزي الخيا كدماريان أما آخر كي حندي زول دماريان سلازي كابد دماريان نشتن لعلي الخمالتيو أول حنت بوت على 104 كاريا اسكاب خلتنات سلسته والو مالتي يريو كوندمنيم حصر يريو ابزي مالتي يريو ازي ياو سرحلو غزاتاتو نديكم كوندمنيم فوقاتي يسرحلو لطرح بوتا جين اسكاب خلتنات سلسته والو مالتي حواتي معري كافت البلص حبريتا كاب ناس كوال البلص بعالهم لبعالنا يجزا مسدلل تكونهم بعالهم استيهام ايو اتناي بوتا كان تعيلو وسنو كل نجر بعالهم نتريو سلازي بيتسوهم حيسهم ولدهم حواتهم حيسهم كتجوزت بوليهم ازي انا حبريتا كل نجر تمال ايه لبسالكم لكم مالتو ياو كيم لطرهم حواتي بتخكل مالتو حق من نجر كي حاسي مچك تفلطيهم لجزاهم ويدوم كنجزينا يلكم بلان توصنا عارف من دحر احلهم غيرهم عوكيها اسكاب سلستنت ناتشط انيرو عن الفلت مالتيو اسكاب خلتنت حمشتون ناتشط انيرو ام بافقادو كزن بافقادو سي غنا يو كارتا يومصي ولاد انتني بلم بي فرقيو كارتا لو فرقيو كارتا يولي منم انت غنا يو اي تقصري مالت ايه ياو صرغاتاتون قادم ناي مرميتي قطا ناي ديسابال مص صرغاتات بوين حلفا نيرا حزغيناي ناي بافقاد لاو كوينن لا تحت بتحت عينا لم ينزخلوا صرغاتا قيرو يجي كوخونيو صرغاتات كصرلو يبحالو تيتغاغي مالتو سلازي كم تتريو لهم ازي صرغاتات لحازه كيحا حمد اليوتهم كل نجار تماله اسكا حد نتو شدشتا اسكا حد نتو شومنت على يلوم نيو حواتي معري دولهم كتداغو تقولهم ابي ايو انت ايرهم بعضهم خيرهم روحهم كتغزو تقولهم
እዚ ግን ኩሉና ዓሉ ፕላን ገዛ ስለልሓዘ ኣይትጠራጠሩ ልማል ደልየ ምክንያቱ ኣነ ፅረ ቢለ ስለለምፀልኩም እየ እንድሕር ሕብብ ቢለ ኣነ ፅረ ቢለ ለየምፃኽ ግን እቲ ስራሕ ኢለ ሓደ ኣይከደለይ ካልኣይ ነገር ደሞ ልባዕሊ ኢሉ ፅቡቅ ኣይኮነ ልማል ደልየ ኣሕዋተይ ማዕረይ እሱ እቲ ቦታ ልብል ሃመይ የቃማምጡ እንታይ እዩ ብዝብል ንዓኻትም እያ ትምልከት ስለዚ ረእይዎ ዳዕዳ ፅርጋታት ረእይዎ እዚ ፅርጋታት ሓንቲ ፅርጋ ይፅረግሉ ረእይዎ ግን ብዙሕ ሰብ ይኣሰርሕሉ ማለት እዩ እዚ ረእይዎ ኣብዚ እስካብ 1.8 እስካብ 1.6 ልዕል ኢልካ ብደንብ ገይርኩም ሃም ትረግቡ ርግፀኛ እየ ስለዚ እስካብ 2.3 እውን ኣሎ ኣብ ካበዳ ማርያም ንሽተን ልዕል ኢልካ ኣበዳ ማርያም ትፈልጥዎም ናይ ታክስ መዕረፈው እዩ ካልኣይ ነገር ደሞ ፅርጋ ማእከል ሓዘ እዩ ያው ማእከል ከተማ ኣዳ ማርያም ትፈልጥዋ ኢኹም ማእከል ኣብ ማእከል እያ ዘላ እና ካበዳ ማርያም ልዕል ኢልካ ግን 140 ካሪ ልዕል ኢልካ ለይኮነ ኣብ ማእከሉ በቃ ናይ ስራሕ ቦታ ልሙቺ 140 ካሬ እስካብ 2.3 ኣሎ ደው ኢልኩም ክትዳግጉ ትኽእሉኩም ናይ ኩሓ ሓበሬታና እዚ ይመስል ረእይዋ ዛ ቦታ ትሽወጥ እያ 1.8 ልዋንያ እዚኣ እያ ረእይዎ ዝከባቢ ረእይዎ እዚኣ ማለት እዩ ረእይዋ እዚኣ ምሽ ትረእየኩም ላ ዝኾነ ሰብ ይኸድሎ ማለት እዩ ረእይዎ ኣው እዚኣ ስለዚ ታይኮለኩም ደልየ ከየምልጠልኩም ነባር ድሕስ ተኳስ ካኸልተ ነጥቢ ናገዘ ሰብ መጽሲ ሃመ ገይረ ይባ ካርታና ዓለ ሓዘ ፕላን ገዛና ዓለ ሓዘ መሃንዲሱ ለማለ በቤክ ሰርሕ በቤክ ወጽ ኢሉ التفقد ገዛታትሲ ሃመ ገርና ኢና ባዚ ክንፍንፍኖ ብትክክል ሓቀየ ቀኒልካ ግን ርግፀኛ እየ ምንም ሃምለ ይርከብ ርግፀኛ እየ ስለዚ ጉዞ በተለይ ኣብ ነፃነት ዘለኩም ዓዲ እትሰርሑ ማዕሪ እንድሕር ዳቅርሻ ሃሊኩም ኮይኑ ምንም ከየምልጠልኩም እስካብ 2 ነጥቢ እስካብ 1.8 ኮይኻ ምርካብ ማለት ረእይዎ በቃ ለድሕር ግዜ ሲጠቅመና እዩ እስካብ 5 ነጥቢ እስካብ 6 ነጥቢ ሃምለ ይግነ ርግፀኛ እየ ያው ሃገርና ሙሉእ ሰላም ይግበረና እዚ ክብል የልደለ ኣሕዋተይ ማዕሪ እቲ ሓበሬታ ቃዓ ንፅረ ቢለ ስለልምፀልኩም ኣነ ቃዓ ልዚ እየልዱንጉለኹም ብዙሓት ኣሕዋተይ ይልጠየኹም ኣለኹም ካዚ ኣላብዚኣ ብዙሕ እንትን ስለዘለኒ ሓበሬታ ስለዘለኒ ከተላዋኻቱን ክቡላ እያ ንስኻትም ግን ከምቲ ኩሉ ግዜ ልብሎ ላይክ ከይትሕመቑ ላይክ ከይተውሕዱ ኣተዋውዕኒ ሓፍትኹም እየ እተላላት ልላ ኣብ ትግራይ ሓበሬታ ላብዚኣ ከብለልኩም እያ ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነይራ ብኻሊእ ቪድዮ እስካዕ ካልእ መፅእ ስሰናይ ደቂ ዓበይቲ ዋየ ባይ ባይ